الورد له في روايحه لغات تجمع بين النار والجنة. حكيم الزهور زي الستات لكل لون معنى ومغنى. ده الكل لون معنى والكل لون معنى لكل لون معنى ومغنى. الورد مفتح بالنهار أشكال ألوان، كل وردة ليها لونها ليها حلاوتها. أحب زهر البنفسج، مفيش أحلى من إننا نهديكوا بالورد في رمضان. كل سنة وانتوا طيبين، رمضان أحلى على النهار.